قصتنا اليوم عن عبقرية أنور وجدي. لا شك أن أنور وجدي كان عبقرية فنية نادرة، فقد كان ممثلا ومخرجا ومنتجا وكاتبا، واستطاع أن ينجح في كل هذا نجاحا كبيرا. وهنا تظهر عبقرية الفنان أنور وجدي عندما قالت له ذات ليلة المطربة الكبيرة ليلى مراد إن الأستاذ نجيب الريحاني قال لها أتمنى أن نقوم بعمل فني مع بعض. فقد كانت ليلى مراد وقتها متزوجة من أنور وجدي، وفي نفس البناية يسكن معها الفنان الكبير نجيب الريحاني، فكانوا يتقابلون سويا في المصعد. وكانت هذه المرة المفاجأة طلب نجيب الريحاني من عمل فني يجمع بينه وبينها. وفي نفس الليلة كانت فكرة فيلم غزل البنات، فكان أنور وجدي يسبق زمانه. حينها اجتمع أنور وجدي ببديع خيري ونجيب الريحاني ليصبح فيلم غزل البنات من أروع ما قدمت السينما المصرية والعربية. فقد كان من المفروض أن يقوم بأداء شخصية الأستاذ حمام مدرس اللغة العربية وهو الفنان أنور وجدي، ولكنه قرر لاحقا إسناد الشخصية إلى نجيب الريحاني بناء على نصيحة من أستاذه يوسف وهبي. وإن الفنان الكبير نجيب الريحاني قد بكى بالفعل خلال تصوير مشاهد أغنية عاشق الروح. وقال الموسيقار محمد عبد الوهاب إنه حين سأل الريحاني كيف يبكي دون الاستعانة بقطرة العين التي يستخدمها الممثلون عادة لتصوير مشاهد البكاء، أجاب الريحاني بأن في صدره من الهموم ما يجعله قادرا على البكاء في أي وقت. وقبل الانتهاء من تصوير مشاهد الفيلم عرف أنور وجدي بخبر وفاة الفنان الكبير نجيب الريحاني، فقام فورا بنقل كل أشرطة الفيلم التي تم تصويرها إلى منزله، خوفا أن يقوم أحد خصومه بإتلافها، خاصة بعد وفاة الريحاني، واستحال إعادة تصوير أي مشهد من المشاهد التي ظهر بها. كما كان من المقرر أن يقوم هناك مشهد إضافي في نهاية الفيلم تدور أحداثه في فيلا الباشا مطلع الفجر، حيث يدخل نجيب الريحاني وأنور وجدي وليلى مراد الفيلا ويحاولون إقناع الباشا بقبول زواج أنور وجدي من ليلى مراد. ولكن وفاة الريحاني المفاجأة جعلت أنور وجدي يقطع هذا المشهد وينهي الفيلم عند مشهد السيارة التي تحمل الثلاثة إلى الفيلا وهو ينظر إلى الكاميرا. وهل تعلم أن غزل البنات أيقونة السينما العربية كان من كتابة وإنتاج وإخراج العبقري أنور وجدي، والذي ظهر فيه كضيف شرف. الفيلم كانت قصته بسيطة ولكنها مسلية ومشاهدها متتالية. الفيلم اكتملت فيه كل عناصر الاستمتاع، فمن أحب مشاهدة عمالقة التمثيل فها هم نجيب الريحاني وسليمان نجيب ويوسف وهبي، ومن أحب الاستماع إلى الغناء ليلى مراد ومحمد عبد الوهاب، ومن كان من عشاق فن مسرح الريحاني وقفشاته. فرغم أن القصة لأنور وجدي إلا أنه عهد بها إلى بديع خيري ونجيب الريحاني بكتابة السيناريو والحوار حتى تطابق وتناسب القصة على شخصية الأستاذ حمام وتنطق بلسان الريحاني وبأسلوبه. في صورة لجدي هتشوفوا الشبه بينه وبين فنانه المفضل يوسف بيك وهبي، ومعه أنور وجدي، ليلى مراد، منير مراد.